بكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية في برنامج ومضات جسمية. هنتكلم عن أسباب الكحة. قبل ما نتكلم عن أسباب الكحة أو السعال اللي بتواجه الصغار والكبار، وبتكون مشكلة بتؤدي إلى التضايق والإرهاق، وممكن تؤدي إلى ضعف عضلة القلب كمان. احنا عندنا 3 أنواع من الكحة. أول حاجة الكحة الحادة، ودي بترجع لاستنشاق أي من العوامل المهيجة زي الأتربة والعوادم. كمان يمكن أن ترجع لإمكانية الإصابة بالبرد أو الإنفلونزا أو الالتهاب الرئوي أو السعال الديكي. عندنا أيضا نوع تاني من الكحة غير الحادة، هو السعال المزمن، وده بيكون أكثر الأنواع استمرارا، ويستمر لفترة تتعدى من 8 أسابيع إلى أكثر، وبتحدث نتيجة التدخين أو الإصابة بالربو أو المعاناة من التهاب الشعب الهوائية المزمنة. النوع الثالث والأخير بيحدث نتيجة الإصابة بالتهابات الجيوب الأنفية أو التهابات الحنجرة، أو في حالة التعرض لعدوى فيروسية أو البرد. لكن أفضل علاجات الكحة مهم جدا بيحدث في حالة الإصابة بالشخص بالكحة إن بيدور على أسرع علاج والأدوية، لكن مهم جدا تحديد السبب ونوع الكحة ومحاولة علاج الكحة. مهم جدا العمل على تقوية جهاز مناعة الشخص بالمواد والمكونات الطبيعية والأدوية زي الزنك وفيتامين سي وفيتامين د. مهم جدا أعالج الحساسية. طبعا ابعد عن تناول الكحوليات والتدخين، وكمان مهم جدا استشارة الطبيب. طبعا عندنا علاجات كحة ناشفة. الكحة الناشفة أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، مهم جدا تناول المشروبات الدافئة زي العسل والزنجبيل والزعتر وغيرها. عندنا حاجات كتير بتعالج الكحة من الأدوية زي السيرينول اللي بيعالج الكحة، والتوسكان والتوسفان، وتناول الأدوية اللي بتحتوي على مواد زي البنتو كسيفرين زي الكابيلا والديكسترون ميسورفان والبرونكوفين، وطبعا التوسكان وغيرها. مهم جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه استشير الطبيب او الصيدلي في برنامج ومضات جسميه على قناه شمس العالم الذهبيه. ورب انزل امان.